سلام، اليوم غادي نشارك معكم الدجاج محمر ومدغمر ديال المناسبات. كتسالي ديما علاش ما كيجيكش بنين ودخلات الشرميله بحال ديال الاعراس. اليوم غادي نشارك معكم على طريقتي المعتمدة. غادي تحتاجوا القزبر المعدنوس اللي يكونوا كثر واحد شوية، غادي نضيف السمن والزنجبيل طبيعي، الحامض المصير، الثومه، الخرقوم، سكينجبير. عندي راس معلقه ديال الابزار، ما كثرتش حيت غادي نضيف الهريسه كيف ما كتلاحظوا باش ما تجيكمش حارة. القزبر يابس مطحون، وعندي الملحة، رويت بشوية ديال الماء وطحنت كلشي، خليت على جنب. وغادي تحتاجوا الدجاج اللي يكون من وزن 2 كيلو، غادي نسقبوه على شكل داك كيف ما كتلاحظوا. راني زعما نوريكم واخا فيديو normalement قصير، باش ملي كندير التشرميله داك الشرموله كتدخل لينا في الدجاج لداخل وكيجي بحال ديك الشرموله ندخلها في جميع البلايص اللي ثقبت. كنجمع الرجيلات ديالها، كنعاود نجمعهم بالخيط راه ما جاش باين في التصوير، وكنقلب على الصدر ديالها وكنخليها تبات ضروري ليلة كاملة باش كتشرب لكم ديك الشرموله. الغد ليه كنوضعها في طنجره، كنقطع عليها واحد جوج بصلات كبار هكا مشلضين، وكندير واحد خويه ديال زيت رومية، خويه زيت بلديه، كنبقى نقليها واحد شوية، بعد كنضيف واحد.